Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Alors اليوم غادي ندير لكم عاوتاني الاف كيو ولا جاوب على الاسئله ديالكم باسكو hier soir توصلت بزاف ديال لي كيسيون دونك غادي نحاولوا نديروا عاوتاني بحال لا dernière فيديو اف كيو. à tout de suite. الوغ السؤال الاول بزاف ديال الناس كيسولوني كيفاش نحافظ على الوزن المثالي ديالي. انايا درت ان ريجيم ونقصت اسكو كاين شي حوايج نقدر نديرهم باش نثبت الوزن ديالي. وي بيان سور يا بوكو دو شوز دونك هذه غادي نخصص لها ان شاء الله حلقه كامله دونك ماشي اون اون ريبونس غادي تلقاو كاع الاجوبه ديالكم. غادي نخصص لها ان شاء الله حلقه كامله باذن الله. السؤال الثاني واللي هو لا ريتونسيون دو، كيفاش نقدر نتهنى من هاد لا ريتونسيون دو. افيكتيمون عندي بزاف ديال لي باسيون عندهم هاد المشكل. اش كندير لكم؟ كندير لهم كنحيد لهم السكر والملحه لي دو بروميير سيمين بور لو دريناج، وكندير لهم الماء سيتروني toute la journée. donc الماء والحامض avec des rondelles ديال الحامض avec نسموه بالخيار بالنعناع اللي بغيتو. ليسونسيال سيكون فيه الحامض. السؤال الثالث اللي كان هو ما عنديش لا موتيفاسيون pour la perte de poids، كيفاش ندير pour être motivé pour avoir de la volonté باش نقص الوزن. خاصكم تعرفوا بان effectivement la motivation elle est très importante pour la perte de poids، ولكن خاصكم aussi تعرفوا بان c'est le mot الريجيم هو اللي خارج علينا، هو اللي ما كيخليش نديرو لا موتيفاسيون. عندي مي باسيون الحمد لله اي سون تري كونطون حيت ما دايرش لهم ريجيم، داير لهم كيقولوا لي شنو كيبغيو ياكلوا، انا كندخل لهم في المنيو ما عندي حتى شي مشكل. مي جادابت اون فونكسيون دو منيو دو لا سيمين. باغ اكزومبل العيد ils auront un menu ديال العيد ادابتي، il y a pas de problème. ما غاديش يتحرموا ليا لا من الشوا لا من بولفاف ني ريان دو تو. دونك هذا هو لو بلوز امبورطون سي كو تو سوا suivi avec quelqu'un اللي ما كيديرش un régime كيدير un rééquilibrage alimentaire. et bien sûr نقول لك مرحبا بك عندي parce que vraiment la motivation tout le monde est motivé et ils sont à fond. alhamdoulilah j'en ai plein de patients qui sont très très satisfaits par rapport à la perte de poids et notamment pour la stabilisation. donc c'est important la motivation, mais il faut se dire que avec le régime c'est là où il n'y a pas de motivation. le contraire اذا درتي التغذيه متوازنه ما غيكون عندك حتى شي مشكل. السؤال الخامس السؤال الخامس هو قالت لك كيفاش غنقص الوزن الوغ كندير ان ريجيم وكندير لو سبور وكاين عندي غير دي بارتي اللي كنقصو ودي بارتي اللي ما كنقصوش. الوغ bien sûr avec un régime moi je ne trouve pas que le régime c'est la meilleure solution pour perdre de poids. donc ماشي هو الحل باش نقصي الوزن. et encore انايا كنلقى الحمد لله مع لي باسيون ديالي كينقصوا مزيان، ماشي كنقصوا من الفوق كيخليو لتحت ولا بون كينقصوا مزيان لو غرا ديالهم ديال لو كور باسكو انا كنلعب على لا غريس ابدومينال اي لا غريس توتال ديال لو كور. دونك لو سبور سا ريست لو سبور اللي كديري شنو كديري، واش كديري لا مارش كديري لا كورس كديري les escaliers, les arts martiaux, je ne sais pas quel sport. donc انا je te recommande une chose هي التغذيه المتوازنه. حيدي عليا الريجيم لان لا بغيتي تغلاضي من بعد وي ديري ريجيم، ما بغيتيش تغلاضي وبغيتي تقادي الوزن ديالك مع سورتو الصحه ديالك الوغ خليك في التغذيه المتوازنه. اي عندك بزاف ديال لي فيديو ديالي كيهضروا على التغذيه المتوازنه. donc n'hésite pas à changer le mode alimentaire et تبدلي ليا من الريجيم للتغذيه المتوازنه avec الرياضه tous les jours régulière واخا غير لا مارش 15 minutes c'est toujours bon. بغيت ندوي لكم على الكونكور اللي دايره هاد لا سيمين ان شاء الله pour avoir une consultation gratuite. et ça serait pour la semaine prochaine parce que là cette semaine ça serait l'Eid, le temps que je fasse le tirage au sort. donc les conditions c'est que خاصكم تكونوا abonnés في كاع les réseaux sociaux ديالي في الفيسبوك. donc عندي un groupe سحر ديت، عندي une page professionnelle donc سحر ديت officielle, bien sûr la chaîne YouTube ديالي سحر ديت. et vous taguez sous le post où je lance le concours 3 amis qui sont intéressés par des conseils de santé, des conseils pour le rééquilibrage alimentaire. surtout soyez nombreuses comme ça نديرو toutes les semaines inchallah.